بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم العن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وشتت شملهم وفرق جمعهم وفرق بنيانهم ودمر ديارهم
وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يضل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت اللهم لك الحمد كله اللهم لك الحمد كله ولك الملك كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله وبك آمنا ولك أسلمنا وبك خاصمنا وعليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم وفقنا لما تحب وترضى ومن القول والعمل والنية اللهم لك الحمد حتى ترضانا اللهم لك الحمد حتى ترضانا يا ربنا ويا خالقنا ويا مالكنا ويا رازقنا ويا رازقنا ويا سيدنا يا ربنا ويا خالقنا ويا مالكنا ويا رازقنا ويا سيدنا وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر الجهاد والمجاهدين اللهم انصرهم واحفظهم اللهم انصرهم بجنود الملائكة اللهم انصرهم بروح القدس اللهم انصرهم بروح القدس اللهم انصر إخواننا والمستضعفين في كشمير اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين اللهم انصرهم واحفظهم من كل جانب وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين وانصر عبادك المستضعفين اللهم أكرمنا ولا تهنا وأعزنا ولا تذلنا وزدنا ولا تنقصنا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا اللهم ألهمنا رشدنا اللهم ألهمنا رشدنا وأعصمنا من شرور أنفسنا اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها
لنا ذنوبنا فاغفر لنا ذنوبنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا حي يا الله يا قيوم يا الله يا غفار يا الله يا رحمن يا الله يا الله يا الله يا الله اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا واعف عنا يا كريم واعف عنا يا كريم واعف عنا يا رحيم واعف عنا يا رحيم يا رحمن يا رحيم اللهم ألحقنا بالصالحين اللهم ألحقنا بالصالحين اللهم اجعلنا من عبادك المخلصين اللهم اجعلنا من الشاكرين اللهم اجعلنا من الفائزين اللهم اجعلنا من المنفقين اللهم اجعلنا من الصالحين اللهم اجعلنا من الصابرين اللهم اجعلنا من الصادقين اللهم اجعلنا من الصادقين
اللهم اغفر لنا قبل الموت اللهم اغفر لنا قبل الموت وارحمنا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت ولا تحاسبنا يوم القيامة إنك على كل شيء قدير اللهم تقبل جهادنا وتقبل صلاتنا وتقبل قيامنا وتقبل ركوعنا وتقبل سجودنا وتقبل أعمالنا وتقبل منا تلاوة القرآن في شهر رمضان يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اللهم طهر قلوبنا من النفاق اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك اللهم يا مثبت القلوب ثبت قلوبنا على دينك برحمتك يا أرحم الراحمين لا إله إلا الله الحليم العليم لا إله إلا الله الحليم العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس ونعوذ بك من النار ونعوذ بك من النار ونعوذ بك من النار اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار يا غفار يا غفور يا حليم يا رازق يا عليم يا غفار يا الله يا عليم يا الله يا حليم يا الله يا حي يا الله اللهم اغفر لنا قبل الموت اللهم اغفر لنا قبل الموت وارحمنا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت ولا تحاسبنا يوم القيامة إنك على كل شيء قدير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا
صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله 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 السلام